ناي تقامو سلفتات بلو محدار 4 تخايدو أب عدقرات سلف تقامو زكايدو أبالات سراويت تقراي من قدتات بمعصاو تقامو ما سمعو مالو تبلو معلات تخايدة سالماو سلفي أبالات سراويت تقراي تاي يمثل زبل بقدامنا تدحسيسنا لنا قبطين إثيوبيا مسنخل كوينا خمزلا إثيوبيا كسيس هالام قبطين إرتران شركنا بمفتار شرحن إثيوبيا يعليالا لوازبل كستات كاتلو مالو إثيوبيان إرتران بالفنتبل للتيغراي نزول العورار نزفت وقبن جنوسايد أب علم لخم قبايا قربو كم زقبا بزملكات حابريتا بزرزرك نقربنا سلام كما يتطنحو تختاتلتن فتوتن رارا ميديا لوم على تزحزنا يوم واناون موياون ميزاناون تحسوتات زعلت بأرئيساتهم مفلمنا لنا channelنا لايك شير سبسكرايب بمقبار استدرارا راح تكونون مننا ناب الزرزر ما بينا أبز حلفة سمنات بركة زبلو حتوتات حيزوم سلامو سلف خقابرو زتنحو أبالات سراويت تقراي هتوت ملاشك وهابهم حاتيتهم يوم نايت أمو سلفتات لو محدار 4 زغتلن تخون أبا عدقرات سلف تأموني كايدالو من قدتات معز أو جميرو كابنا بن منقسقاس تقوارد أن تخون فتحاو زخونو حتوتات ونا ريبوم أبا تقراي كلتا سلست عينة تقارا لا يلن تقراي كلنا دمينا اللينا مسال تقارلتي كبر فتحين قس بالجرحو حيزوم دمتهم يسمع له عب ملا أرمتات نبرناي تأمو سلف سعيبو علو تأززت سراويت تقراي نتونتات نمهدا كان كاسحقسو مفتحن من داي بتقامو زي كونس بسلمو من قد حتوهم كاسمعو كاريو زتنحو يوم حزبون حتونا يملس يلنز بالسلفي عب كتما عدقرات بأرمتات تي تقامو زغت الخوينو من قدتات عاتيوم ويلوم كدمو رحاب بلو عب كتما مغلن كبابيون زركبو عبلات أرمي إسران كلتن بزبل زفلتو هادو حيلة زتا تقرأي نتسلمو سلفي كمز جمرو وزذكريو تياب كتما مغلز نبرا سلفي مثل علو تامرا راح تخلل زتا خايدة زتا دو كبل كلوب سفلا الكبابيتات تقرأي قنك أتلو نيرو دحرس تقبرا مرددات اتوم سلفتات دو يلوم زت أنحن تخونو بلو محدار 4 دما كأتلو كابينيك زيوم محدار تقرأي نتوم زغربو حتو تات بفلاي حتو محيا حتو تقمات أمي حتو مريتين مملاس تخل بغلتشنا 17 زوت أمام رحنا متكبار زخلو وسنونا محلالف ويوم عبز تفلاليو كبابتات زتحاخبو عبلات حيلتات تقراي من قدتات بمعز أو دما تقام ناقلوت يوم تانيحوم عبقال خبابتات تقام نمقلات عبقورناتات زوتو عبلات حيلتات تستا نحنا تتقابط حدو دباي كونان كونات هاي ندلننا سلامينا ندلي نموتاي تفترنان الزبلون كالوت جرحوتات كسمعو ترايوم تقرا لاي من برقزاي وهبو أكل قدعات كوينات بتصوتنا بأقبابو يتحكموا نخلو عبتصنتات كوينات تقراين مدحان نستسلف حيلي بمعري الرئة عجلو دو يبل زبلون تمزابلتنا بمربتهم يملسو زبلون كالوتون حطوتات زملسلهم أكل كساب زمتسيوم عاتيوم صانيحهم ليروم حزونتي خيري قاتلو لهم من قدم عت أو حويسوتهم بستفلاليو من قدتات آموز اسمعو زلو سلفينياتات تابحتهم هيا جميرو كساب ليلان قليلان كأربيهم تسمعهم نابز حلف أوان أب كوينات كفليت حتو مريتن حليفو ورحاو كفليت بوانو أي بتحنا زلو بقبو خدان نسعنا نايتو هابنان هابت عبياتات كبابة وممحدار سمعين ركبن بسروون كمت أنت قالتاي أين خبرن الزبلو حتو تاتون العلوم كاتلوم اللو قبطن إثيوبيا مسنخل كوينا خمزلا إثيوبيا خسيسها قبطن إرتران شركنا بمفتار شرحن إثيوبيا يعليالا اللوازبل كستات كاتلو مالو أفدق بحرز بالحتو كابز الحالات حيزون إثيوبيا تتحيزات تازلا قبطي مس إثيوبيا وطبت ركبيا إثيوبيا نخيت عبي غورينا حيزات النازلان مسنخل كوينا اللازبل كسي زغرب اللوزلون تخون قبطي حادوش استراتيجي حانتي تسامه لا وإيزن الجرزلون منقس قبطين إثيوبيا أفدق بحر نخيت راكبك عند استراتيجي حانتي يسرح حلو زبلا بمنستر قدات وطعمت حبابريم عالم الخاوي قدات دوب أمباسادر إبراهيم مندريس لما قبطي إثيوبيا معلاوي زبل كسي قريبو بحر قلبو إثيوبيا كابسخون يكون تساتفو زغلل بمخانو جيوغرافي ودسب قيرو زي خيل ملكوتاو فردي يبل إثيوبيا كساب مصت عالم ودب قلبو خينا كتصنح يا بموبايل إثيوبيا بكي بحر زخونه قدا كم زي هلوا قبطي كتقلص زت حياتن تتكون إثيوبيا دليتها تنصافيفو طرح كم زي ترفيح
ሓቢራ ኢትዮጵያ ኣፍደገ ባሕሪ ክትስእን ምግባር ቀንዲ ስትራቴጂ ግብፂ ምንባሩ ዘዳሉ እንትኾኑ እዚ ድማ ተሳኺዑልና ይኽብሉ ጸሓፍቲ ግብፂ ከዘራርቡ ረዲኦም ግብፂ ምስ ኤርትራ ኮይና በዚ ሰርሐቶ ሽርሒ ንኢትዮጵያ ኣፍደገ ባሕሪ ኣልቦ ከም ዝገበረታ ይዛረቡ ብኻልእ ወገን ኢትዮጵያን ግድብ ኣባይ ሃኒፃ ብምምዝማዝ ንግብፂ ከም ዘሰዓረታ ዝተዛረቡ ሶም ኣምባሳደር ኣባይ ንኢትዮጵያ ግድብ ጥራሕ ዘይኮነስ ናይ ኢትዮጵያ ናይ ቀጸል ኣንፈስ ዝውሰን ትካል እዩ ክብሉ አብሪሆም ግብፂ ጸጥታ ባሕሪ ብመንገዲ መትረባት ኣቢላ ትረኽቡ ኣታዊ ብቐጥታ ስለ ዘጸልዎ ድማ ኣብቲ መስመር ዝህሉ ምዕባለ ብኣንክሮ እውን ትከታተሉ ዘላ ኢትዮጵያ ኤርትራን በለፍንታ ብልዕለ ትግራይ ዝወልዕዎ ቅሉዕ ወራር ብዝፈጸምዎ ገበን ጆኖሳይድ ብዓለም ለኸ መጋባእያ ክቐርቡ ይግባእ ክብል ጆኖሳይድ ዎች ዝተባሃለ ዓለም ለኻዊ ትካል ጥምረት ንምክልኻል ገበናት ጆኖሳይድ ሓቲትሎ ዓለም ለኸ ጥምረት ኣንጻር ጆኖሳይድ ዝኾነ ትካል ጆኖሳይድ ዎች ኣብ ዘውፅኦ ጸብጻብ ኣብ 2013 ዓ.ም ወርሒ ጥቅምቲ ክልቲን ሃገራት በለፍንታ ብልዕለ ትግራይ ኣስታት 600,000 ሰብ ዝህለቐን ህዝቢ ከም ህዝቢ ንኸቢድ ሰብኣዊ ቅልውላው ሳጥሐን ቁልዕ ወራር ገበን ጆኖሳይድ ፈጺመን እየን ዋላ ድሕሪ 2 ዓመት ብዝተኸተመ ስምምዕነት ምቁራስ ተጻብኡታት እቲ ደመው ኺናት ደውን ሰበለ ሰራዊት ኤርትራ ሕዝውን መሊኡ ካብ ትግራይ ከም ዘይወፀን ብወገን ኢትዮጵያ ሕዝውን ብቐጻሊ ገበናት ጽንታ ይቕጽል ከም ዘሎ እቲ ጆኖሳይድ ዎች ሓቢሩ ትግራይ ሳዕቢናት ትኹናት ከቢድ ሰብኣዊ ቅልውላው ከም ዝፈጠረላን እቲ ስቅያት ይቕጽል ከም ዘሎን ዝፈጥሩ ስነልቦናዊ ጉድኣት ከቢድ ከም ዝኾነን ትገልጹ ዝጉዳይ ዕልባት ክረክብ ይግባእ ዝበለ ጆኖሳይድ ዎች መንግስታት ዓለም ኣብ ልዕሊ ትግራይ ዝተፈጸመ ገበን ጆኖሳይድ ኣብ ዓለም ለኸ መጋባእያ ክረአይ ይገብራሉ ነዚ እውን ኣብ መድረኽ ውድብ ሕብራት ሃገራት ኮሚሽን ሰብኣዊ መሰላት ዝተፈጸሙ ጅምላዊ ጨፍጫፋት ኣብ ልዕሊ ደቂ ኣንስትዮ ዝተፈጸመ ጾታዊ ጥቃዓት ኣብ ሰብ ሞያ ሕክምና ዝተፈጸሙ ገበናትን ቅትለትን ካልኦት ገበናት ናይ ምጽራይ ስራሕቲ ዘካይድ ዘሎ ጉጅለ ከጣይሽ ሰራዊት ኤርትራ ካብ ትግራይ ጠቕሊሉ ክወጽእ ፀዊዑ ዘሎ ካብ ዝተወሳኺ ሕብረት ኣፍሪካን ውድብ ሕብራት ሃገራት ኣብ መንጎ መንግስቲ ኢትዮጵያ በብኸባቢኡ ተወዲቦም ዘለው ዕጡቃት ክላዘቡ ክገብሩ ድማ ሓቲቶም ዘለው ተኸታተልትን ፍተውትን ራራ ሚድያን ሎም ዕለት ሓዝናዮም ዋናውን ሞያውን ሚዛናውን ትሕዝቶታት ዝዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም ተመሊስና ብኻልኦት ዋናው ዛዕባታት ክንራኸብ ኢና ሰስናይ ንዓኹም ተመኒና ቻናልና ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ብምግባር ስድራራ ይኹኑ